السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا عائلة دريم ويب ماروك. الفيديو السابقة شفنا لا فونكسيون ريشيرش في. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لي ليميت ديال لا فونكسيون ريشيرش في، معناتها شنو هما الحالات اللي لا ريشيرش في ما كتخدمش فيهم. الفيشي اكسل اللي غنخدموا عليه اليوم مكون مجموعة ديال لي فوي. الهدف هو اننا نشيرشي واحد لا ريفيرونس، نعتبروا مثلا هي دي 103، غنشرشيوها في مجموعه ديال لي فوي بطرق مختلفه. دونك الفوي الاولانيه هي هذه ماتريس، وهو الطابلو اللي خدمنا عليه اخر مره، هو الطابلو ديال لي زارتيكل مكون من لا كولون ريفيرونس ديزينياسيون و بري يونيتار. درنا له كوبي كولي في هاد لا فوي الثانيه، والفرق اللي كاين هو اننا هاد لا ريفيرونس دي 103 اللي غنشيرشيوها درنا لها اون كوبي، معناتها كاينه جوج مرات في هاد الطابلو، على سميناها ماتريس دوبلون. دونك الماتريس دوبلون فيها هاد لا ريفيرونس جوج مرات. من بعد خدينا هاد لا ماتريس هادي، يعني الفوي الاولانيه، درنا لها كوبي كولي باش صوبنا الفوي الثالثه. والتغيير اللي درناه هو انه لا ريفيرونس في الفوي الاولانيه كانت هي لا بروميير كولون، ديبلاسيناها ورجعت هي الوسطانيه، رجعت ثاني كولون. ولا فوي الرابعه هي وحده طابلو اللي مكون جوج ديال العناوين. دونك هنايا عندي لو سالير، وهاد لا بارتي عندي لونسيانتي. غنشوفوا واش كاينه امكانيه بلا ريشيرش في اننا نشيرشيو مثلا السالير اللي عنده 20% ولونسيانتي 2 ans. شحال مثلا غيكون لو طو، مثلا طو دو بريم او طو دو كوتيزاسيون اللي بغينا نسميوه. المهم تكون عندنا اون دوني هنايا اوريزونتال مع اون دوني فيرتيكال، ونشوفوا واش سي بوسيبل باش يكون هذاك التقاطع، الانترسيكسيون ما بين جوج المعلومات، واش غيقد لا فونكسيون ريشيرش في تعطيني هاد 1%، كتسمى لا ريشيرش ا دو ديمونسيون. اذا نبداو على بركه الله. لا فوي ديالنا اللي غنديروا فيها لا ريشيرش هي هذه سميتها فاكتور à titre d'exemple. Donc قلنا la référence اللي غنشرشيوها هي دي 103. نديروا لا ريشيرش في الفوي الاولانيه ماتريس، اذا ايغال ريشيرش في غنشرشيو دي 103 على تاب ماتريس، نسيليكسيوني الطابلو ديالي. بطبيعه الحال بامكانكم تسميوهم وتخدموا السميات في لا ريشيرش في. دونك شنو خاصو يعطيني ديزينياسيون هي لا دوزيام كولون، وقلنا كوريسبوندونس اكزاكت نفاليدي بار اوكي. ها هو دي ليست دو طوماط اللي هو ديزينياسيون اللي كاينه في لا فاي الاولانيه. دونك سي جوست غنمشيو دابا نشرشيو هاد لا ريفيرونس في الدوزيام فاي. غنشرشيو دابا في هاد لا دوزيام فاي لي ماتريس دوبلون اللي كاينه دو فوا. دونك عندي هنا دي 103 اول وحده، وها هي الثانيه دي 103. غنشرشيوها في لا فوي فاكتور وغنشوفوا شنو غتعطيني لا فونكسيون ريشيرش في. اذا نفس الريفيرونس غير هما ديزينياسيون مختلفين. هنا دي ليس دو طوماط سيشي 120 غرام وهذه 210 غرام. غنشوفوا اين وحده غتعطينا. دونك نمشيو ايغال ريشيرش في دي 103. نشرشي كذلك نسيليكسيوني الطابلو ديالي كامل، نقول له يعطيني ديزينياسيون هي لا دوزيام كولون و كوريسبوندونس اكزاكت نفاليدي. لاحظتيو انني ما كنفيجيش لا طابل ماتريس. دونك هنايا ما كنفيجيش لا ماتريس ديالي. علاش؟ لحقاش ما نكوبيهاش فيغ لو با. دونك بغي باش تميزو فوقاش تفيجيو وفوقاش ما تفيجيوش. دونك عطاتني دي ليست دو طوماط سيشي 120 غرام. انا نشوف لا فوي ديالي ماتريس دوبلون. دونك الريفيرونس الاولانيه دي ليست دو طوماط سيشي 120 غرام والثانيه 210 غرام. اذا عطاتني الاولانيه، دونك شنو كدير لا ريشيرش في؟ كتشيرشي في هاد لا طابل ماتريس اللي كنعطيوها باش تشرشي فيها، و اون فوا تلقى دي 103
غتعطي لا ديزينياسيون ديالها وغتوقف، ما تكملش لا ريشيرش في الطابلو كامل باش تفهم من كاينين نفس ريفيرونس عندها بليزيور ديزينياسيون تعطيني مثلا واحد الميساج ديغور. لا، غير كتشيرشي لا ريفيرونس كتلقى ديزينياسيون كتعطيك وكتوقف. دونك في هذه الحاله هذه شنو كنستنتجو؟ انه الطابل ماتريس اللي كديروا عليها لا ريشيرش في خاصها ضروري ما يكونش فيها الدوبلون، سينو هذيك لا فونكسيون ما عندها حتى فائده. كتسيرشي شي حاجه وكتعطيك واحد المعلومه الوغ كو كاين بزاف بحالها. دونك هذا هي الحاله الاولى اللي لا ريشيرش في خاصنا نردوا لها البال، ما يكونش لي دوبلون في لا طابل ماتريس. دابا غنمشيو لطابل ماتريس matrice valeur cherchée au milieu, la troisième feuille. Donc égale recherche V. هذا référence دائما ديسون 3. غنسيرشيوها دابا في الفوي الثالثه. هاد الفوي الثالثه قلنا شنو درنا فيها تغيير؟ لا ريفيرونس كانت في الاول، كانت اول كولون، دابا ديبلاسيناها رجعت ثاني كولون. نسيرشيو سيليكسيونيو الطابلو حتى للتالي. الديزينياسيون في هذه الحاله شنو هي؟ الديزينياسيون هي هنا رقم، هي لا كولون 1 ماشي جوج، دونك نعطيه واحد وتا هي كوريسبوندونس اكزاكت. عطاني ايرور. دونك ديسون 3 ها هي كاينه في الطابلو ياك، وكاين الديزينياسيون ديالها وعطيناه جميع لي زارغومون اللي طالبين لي في لا ريشيرش في، عطاتني ايرور. دونك هنايا شنو خاص يكون؟ نستنتجو بين لا ريفيرونس لا كولون ما خاصهاش تكون الوسط. حنا نمشيو دونك قلنا لا ديسبوزيسيون لي كوريكت اللي كتكون فيها لا ريشيرش في كتعطي ريزولتا اكزاكت هي لا بروميير فوي اللي كتكون لا ريفيرونس ديزينياسيون بري يونيتير على هذا الشكل. ملي كيكون دوبلون لا ريشيرش فيغي مجرد كتلقى مثلا ديزينياسيون كتحبس ما كتكملش لا ريشيرش. منين رجعات لا ديزيني باردون مي ولات لا ريفيرونس هي في لا بوزيسيون دروات، دونك هاي لا ريفيرونس والديزينياسيون. دونك في الاول كانت ريفيرونس هي على لا غوش ديال لا ديزينياسيون، دابا ولات دروات. باش نقطعوا الشك ونتاكدوا بالفعل بين هذا هو الخطا في هاد لا ماتريس، غنشيرشيو لوغ تاكس. دونك لوغ تاكس دابا كاين على دروات ديال لا ريفيرونس، غنشوفوا واش غيقد تعطيني لو بري يونيتير اور تاكس ولا حتى هو تعطيني ايرور. دونك غنمشي نشيرشي لو بري نديرو هنايا في الكاس ديالو. دونك ريشيرش في غتشيرشي لا ريفيرونس في لا troisième feuille. Voilà. Donc le prix fait une position 2 ou correspondance exacte. تا هو عطاني ان يعني فالور ما كايناش ما عرفهاش. دونك شنو كنستنتجو بالنسبه لا troisième feuille؟ المشكل اللي فيها ماشي لحقاش لا ريفيرونس ولات اليمين ديال لا ديزينياسيون، لقاش ما عطانيش لا ديزينياسيون لو ريزولتا، عطاني سواء ان ا. وكذلك هاي لا ريفيرونس بالنسبه للبري اور تاكس راه كاينه في لا غوش، ونفس المشكل شنو طرا ما عطانيش لو ريزولتا. دونك شنو خاص يكون؟ خاص تكون لا ريفيرونس هي اول كولون. دونك لا فالور شيرشي تكون اول كولون في لا طابل ماتريس، عاد يكونوا المعلومات اللي متعلقين بها من بعد. تفهمنا؟ دونك شنو كنستنتجو بين لا طابل ماتريس ما خاصش يكون فيها لو دوبلون.
باش يعطي له ريزولتا اكزاكت. بين لا فالور شيرشي خاص تكون في لا بروميير كولون ا غوش ديال لا طاب ماتريس. دابا نشوفو هاد لو طابلو هذا هو طابل ماتريس ا دو ديمونسيون. مثلا عندي معلومات على السالير ومعلومات على لونسيانتي، بغيت مثلا نعطي واحد البري، واحد لو طو دو كوميسيون لي سالاريي اللي هو اون فونكسيون دو لور سالير و دو لور انسيانتي. يعني هاد الكوميسيون كتحدد المستوى ديال الدخل وعاد الاقدميه ديال الاجير. لا ريشيرش في ما يمكنليش نديرها ما تخدمليش هنايا، سي با بوسيبل. دونك باش نخدمو لا ريشيرش ا دو ديمونسيون كنخدمو جوج ديال لي فونكسيون جدادين اللي هما ايكيف و اندكس. دونك هما كيمكنوني الا فوا ندير الخدمه ديال لو ريشيرش في لا ديسبوزيسيون عاديه، في لا ديسبوزيسيون اللي كتكون فيها مثلا لا فالور شيرشي في لو ميليو او لا فان ديال لا طابل ماتريس، وكذلك ملي كيكون عندي واحد طابلو دو ديمونسيون يعني جوج ديال الابعاد، عندي معلومات في لي زونتيت دو كولون وفي لي زونتيت دو لين. دونك هاد لي فونكسيون ان شاء الله جدادين اللي هما اندكس و ايكيف غنخصلهم ان شاء الله فيديوهات في الحلقات الجايه ان شاء الله. نتمنى ان الفيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم، وانكم عرفتيو شنو هما الحوايج اللي خاصكم تردوا لهم البال باش لا فونكسيون ريشيرش في تخدم مزيان. الا كنتيو مازال ما اشتركتيوش في القناه ما تنساوش تابوناو معنا في القناه، ديروا لنا لايك وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم في جميع مواقع التواصل الاجتماعي باش تعم الفائده وباش تشجعونا لمزيد من العطاء. نتلاقاو مره اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.